اللهم إن كانت هذه ليلة القدر، فاللهم اجعل اسمي وذريتي في هذه الليلة من السعداء، واجعل روحي مع الشهداء. اللهم افتح لنا الليلة باب كل خير فتحته لأحد من خلقك، وارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم ما قسمت في هذه الليلة المباركة من خير وعافية وصحة وسلامة فاجعل لنا منه نصيبا، وما أنزلت فيها من سوء وبلاء وشر وفتنة فاصرفه عنا وعن جميع العالمين. اللهم اجعلنا فيها من عتقائك من النار، وممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم يا ربنا في هذه الليلة العظيمة لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دعاء إلا أجبته. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا ربنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.